السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم. معكم محمد مصطفى. إن شاء الله أنا هتكلم النهاردة عن غسالة نص أوتوماتيك. طبعا دي غسالة جديدة نص أوتوماتيك اللي هي هوفر بالعربي. طبعا غسالة نص أوتوماتيك معروفة من زمان، بس الغسالة دي لسه نازلة جديد اللي هي هوفر. الغسالة بتبقى حوضين زي ما انتم شايفين حضراتكم. هذه حضراتكم اهي الغسالة. طبعا زي ما احنا متعودين زي اللي عندنا في أي بيت، غسالة غسيل تقيل وغسيل عادي. البرنامج بتاعها تايمر، وده طبعا المفتاح بتاع التجفيف. الغسالة دي ضمان 5 سنين. السعر بتاعها بتبقى 10 كيلو برضو الوزن بتاعها. الغسالة 2500، بتبقى طبعا مروحتها مضادة للبكتيريا.